هفترض إن عندك لاعب جاهز وبدك تضيف مؤثرات صوتية للمشي. من الإمبورت للمؤثرات الصوتية؟ حدد الملفات، روح على import، طفي اللوب، اعمل re-import. روح على مشهد اللاعب، ضغط على علامة زائد وضيف تايمر، سميه walk timer. ضيف audio stream player وغير اسمه walk sfx. روح على الاوديو بلاير وخلي الفوليوم أقل من 20. روح على التايمر وعمل تشيك على one shot. بعدها بسكريبت اللاعب اعمل فانكشن سميها مثل ما بدك، اكتب فيها هذا الكود. هاي العبارة مشان تقوية الصوت. الباتش سكيل خليها شوية أكتر بالصوت حتى يصير واقعي أكتر. بعد هاد السطر من الكود وتمام كأنك عم تعمل هيك. لكن أنا ما بدي أضيف صوت واحد بس، بدي أختار بشكل عشوائي بين عدة أصوات. لأعمل هيك عملت مصفوفة حطيت فيها عناوين الأصوات. وقت اللي بيعمل لود حطيت اسم المصفوف. بالاندكس هو تابع برجع رقم عشوائي بين الصفر والأربعة، يعني بيختار بشكل عشوائي من عناصر المصفوفة. بعدها هذا السطر بيشغل الصوت وهذا بيشغل التايمر من جديد. لاحظ انه هذا الرقم هو طول انيميشن الركض، واهم شيء لا تنسى تستدعي الفانكشن لما اللاعب يكون عم يركض. اذا بدكم تشوفوا شلون عم تلعب بهي الشخصية بمساعدة ChatGPT شوفوا هذا الفيديو.